السلام عليكم، السلام عليكم. الله الوطن الملك، يحيى الامن والامان. مرحبا، تحياتي المغاربة tout le monde من طنجة للكويرة، وتحياتي للجالية المغربية كاملة tout le monde. مرحبا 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 مرحبا. وبالتبسيمة خلينا في الجزء العاشر دابا. مرحبا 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 مرحبا. وال live بالليل ان شاء الله مع 11. المهم بداو القصة ديالنا. تحياتي les fans ديالي كاملين tout le monde، داخل الوطن، خارج الوطن. مرحبا بكم اخوتي، مرحبا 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 بخويا علي، رجوله من الطفوله. تحياتي كاملين tout le monde، الاصدقاء ديالي كلهم، مرحبا مرحبا مرحبا. المهم خلينا في اثاره وتشويق، خلينا في 13 ديال حيبه في السجن المركزي بساله. كيفاش هذاك خونا؟ الصراحة نتوما راه تفرجتوا في الجزء الاخر، الناس اللي متبعة معايا الاجزاء راه عارفاني في خليتها. دابس مع هاد خونا، هذا هو تيقولوا له ملقب بأورمدان. أورمدان خينا طويل تا هوايا، عباس قتيب تا هوايا. المهم هو ديك الساعة كبر مني شويه، ما جبدتو ما والو. كان ديك الساعة الصهد، ال chambre عامر 50 في l'appel. كانوا معنا الرجال تما، كاينه تحياتي ليهم، الرجولة، سجناء تايبين. كاين اللي مات مسكين الله يرحمه، جمال ولد الشاوية المرحوم مات مسكين، طارق الحنفي الرجولة من الطفولة، ابراهيم خوه عز الدين الرجولة من الطفولة، برزوق تاجليت. مرحبا مرحبا مرحبا. شي دراري ولاد الرباط، ولاد تقدم، ولاد بيزانطا، وواحد الدراري بيضاوة، واحد الفاسي، واحد الدراري غرباوة تا هما، تحياتي ليهم. المهم نكملو الموضوع ديالنا. كانت الطواليط حاشاكم عامرة، بقيت تتسنى انايا فايق في العشية، درت la sieste في العشية، فقت ما يدخل ال toilette، ال toilette عامرة، واقف تتسنى انايا. وصلت النوبة ديالي، راكم عارفين الطواليط وحدة حاشاكم، كلشي باغي يدخل في دقة. هو جا من ورايا بغا يدخل، قلت له علاش بغيتي تدخل الطواليط من ورايا؟ جا قال لي بلاتي بلاتي، مع خرج بنادم قال لي بلاتي بلاتي بغا يدخل. إثارة وتشويق، الصراحة الرجولة مع ديك بلاتي بلاتي. قلت له علاش اخي بلاتي بلاتي، راه النوبة ديالي انا اللي غندخل الطواليط. هضرت معاه باسلوب زوين، واخا يلاه فايق من الناس. شنو دار هو؟ زرب عليا بدماغ. يلا تخيلوا معايا، انا تنعاود الزوينة والخايبه. شوف اللي ما بغاناش يتفقس ويبقى مفقوس حياته كامله. ومرحبا مرحبا مرحبا مرحبا، الرجولة من الطفوله، مرحبا. المهم ماليناش، زرب عليا بدماغ، رعفت رعفت، درتاه. قلت له صافي، دخلوا الفكاكه بيناتنا. قلت له صافي وصلتي اللي بغيتي، ماشي الرجولة هادي. شتي دابا تقلبتي على المشاكل معايا، انت دابا باش تعرفنيش مزيان. المهم انا غادي نورق لك وغتعرفني مزيان هاد المرة هادي. فكونا الدراري كدا، جاو من الوقت، مالكم ما مالكم؟ قلت ما مالي ما والو، انا دخلت بالزربه طن طن، صبت حاشاكم طن بحال ما كاين شي حاجة. الا راه دابز معاك بنادم وضرب عليك بقونت. قلت ما ضرب عليا حتى شي واحد بقونت انايا، وما دابز مع حتى شي واحد، والرجال راهم حاضرين. طيب صافي، الا ما كاينش المشكل، قلت ما كاينش المشكل، هادو هما الوقت. قلت ما كاينش المشكل، فين كاين المشكل؟ هادشي عادي. تناقشت انا وياه بالفم، ما ضربني ما ضربتو. خرجوا قالوا له شوف هذاك حضي معانا، نقول لك رانا تنعرفوه، عاودني من قال لهم انا كاع ما يتعشرني وكدا وادي انايا كدا انا، راكم عارفين ديك الهضرة ديال الحبس، بنادم يجي من ورايا كدا، يلاه دخل علينا البيت ولا باغي يدخل هو الاول ال WC ولا باغي يدخل، واش ما كاين منه والو. انا تندخل ال chambre تمشي مع ال service ديال البيت، بان ليا ال service زويون غادي زويون تمشي زويون، بان ليا بنادم فيه تشاش صافي تنخدم معاهم انا التشاش من الاخر. ولكن لكل حق حقه، تنبغي الحق. كانوا الدراري ديك الساعة عشراني تما كاينه وكذا وهادي، غادي بقانون زويون عادي الحنفي الرجولة تا هوايا. المهم نهضروا بالترجليت هنايا. قلت له صافي ماشي مشكل، خلينا دازت هذيك الليلة. برزوق تحياتي ليه، خويا الكبير الرجولة من الطفولة، برزوق تحياتي ليه الرجولة من الطفولة. كان معنا البجباجي تا هو يا رشيد الرجولة من الطفولة. رايني عبد الجبار حتى هو رجوله من الطفوله. المكناسي حتى هو يا الرجوله. المهم ما عليناش. في الصباح صبح عليه تنا على الصباح، مع تينوض هو في الصباح تيصاوب قهوه، تيخرج حدا الباب، تيبقى مريح حدا الباب بحال ما كاين والو، تيلبس واحد الفوقية وتيلبس واحد السبرديله وتيبقى جالس داير حدا الباب. حتى انا غتجي من الاخر حتى انايا على الصباح اثاره والتشويق، تي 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 دويا ما يردانيش، عايش راجل فين ما مشيت، راجل كابر فيا واخا الحبس كاع ما طفعت. فق اللي تيتشفوا فيا، كدور عيني في الزرقة كتقيا ورقة ديالي تيتسنى وتجي فيا الدقة فوق فوق الصور فوق فوق الصور. شعارنا هي الفالطوزة، تحكي لك مصاري الفاعل والمفعول، الماضي والمضارع. كان حبيبي كان حبيبي كان. اوف واش بغى بوه العربي الزعطة ولا الدلاعة؟ اللي ما بغاناش غيبقى مفقوس ديالو كاملة. مرحبا مرحبا، و les fans ديالي تا هما كاملين، اللي عنده شي عدو ما بغاش يتفقس ويبقى مفقوس حياته كاملة. تفقس ولا ما يتفقس؟ إثارة وتشويق. مرحبا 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 مرحبا، إثارة وتشويق. كمل لكم اخوتي كيفاش وقع لي مع هاد السجين هذا، تيحسب فيها داير فيها تا هو كاين، ولكن كان فيه قاعدة خايبة بالرجوله. انا عقت به، كان مع واحد الدري في الكروه، وحاشاكم بالليل تيبقاو، راكم عارفين انا تنهضر direct، انا بالليل تيبقاو يديروا ديك الطقوس ديال الجنس بيناتهم وكذا وهادي. هو لا شتي تقول هذا راجل، راكم عارفين دوك صحاب كان حبيبي كان اللي تيبان لك راجل وهو راه كان حبيبي كان حتى هو من هذاك النوع. المهم ديك الصلابة ديالو غادي نحيدها ليه. ها وقفت حدا الكريه هنايا في الصباح، اللعيبة ديالاه شحال واحد الكارو بقيت تنتكيف فيه ويدير فيا ويقول لي هانيه ما ديش عليا البارح اخوك الكبير انا وكذا، اخوك الكبير ضربني تزرب عليا وكذا. صاحبي ماشي مشكل اصاحبي، هانيه ويلي لما هنايا شنو عادية، كاينش المشكل. ما فهمتش لعبه، ما فهم والو، فاجئتو شي حاجة اللي ما عمرها كانت لي على البال. يلا دور وجهو لهاد الجيه، بغا يدوك من داك الكاس ديال القهوة وانا ندير فيه طاح تما تلاحيت عليه خاوي في عمري خاوي في عمري خاوي في عمري، نضيتو كاع داك الغيس اللي كاين في الكروه في الصباح، ما تكون فازقه كروه تيسيقو وتيبقى يتمشى بنادم فيها، داك الغيس كامل مرمتو فيه تما كاين اثاره وتشويق. قعد يغوت قلت له صافي دابا تريح وغترتاح مع راساتك وما يطلعوا موالين الوقت. قال لي شنو البارح قلنا لكم كذا كذا كذا، دابا زربتي عليك. قلت له شوف الناس راه شاهده وانا راه ما تنضحاش، صافي نهبطوا. تميطنا لتحت، هبطنا زيد تميطنا واحد شوية جا رئيس المعقل مالكم مالكم مالكم. قلت له السيد هذا اللي ما تمالو معايا، قال له واش غتضحى معاه؟ قال له لا انايا ما، قال له انا ما غنضحى معاه ما حتى شي حاجة عادية. عادية ماشي مشكل. مع ديك عادية كدا هادي ويحل لينا المينوطاج. شنو بغا يدير ليا؟ بغا يدير ليا واحد القالب زوين. مع تحل لينا المينوطاج بحال غادي قالنا ديك الساعة، قالنا رئيس المعقل تصالحوا بعضياتكم. ما حل ليا المينوطاج، ما هو ديك اللعبة اللي بغا يتصالح معايا، بغا يعاود يزرب عليا عاوتاني الخاويه في عمرو ونهزو من تحت. هذا رئيس المعقل عاوتاني تما دب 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 دب. قلت له دابا يلاه مرحبا زيد طوب انا وياه ذب. صيفطوا لينا ال 15 ديك الساعة كان فيها التاقي والشخار، شعيبه المرحوم مسكين والتاقي والمرحوم حتى هوايا، وكانوا عندنا الدراري بزاف تما، حميد الصحراوية وكذا، طرش معاهم واحد 3 ايام تما كاينه. هو صيفطوا الحيبه، صيفطوا الحيبه، درت واحد 3 ايام تما كاينه هنايا. كان واحد الموظف الله عمرها دار الصراحة، قال لي شوف خونا راه مشى الحيبه واش بترجع لبلاصتك؟ قلت له بغيت نرجع لبلاصتي ماشي مشكل. بقيت الدراري مشاو رغبوا عليا، قال لي ما عليها الصراحة راه الاخر اللي جبدو وكذا ورجعت لبلاصتي باش تعرفوا لي كاين الرجولة من الطفولة. ورجعت لبلاصتي وبقيت مع الدراري تما كاينه في هذيك الغرفة. الصراحة رجال ترجليت، عادل كان تيخرب السطيلات، انا كنت نبيع تما كاينه، برزق حتى هو كان تيبيع تما كاينه. المهم الدراري تيدبروا على راسهم تما كاينه. ديك الساعة الوقت الحبس القديم كلشي تيدبر على راسو، الله يسهل على اي واحد اللي قد على شي حاجة الله يسهل عليه. كان واحد الدري مصطفى وضربات قصاور كله شامات تقولوا له مصطفى زوف، حتى هو رويجل حتى هو تحياتي ليه. المهم ما عليناش، بقينا بحال هكاك في داك البيت تما كاينه تشارجليت، بداهم نهار على نهار نهار على نهار نهار على نهار. واحد الصباح عاوتاني وانا نتذاكر مع واحد خاينه تا هويا تيقلب على جوا منجل على الصباح. تا هو وقال لك بغا يشاف الاخر ضرب عليا، تا هو قال لك بغا يضرب عليا. هذاك مع بغا يضرب عليا، مع شديتو من يدو تصد direct وحده. ما تنعاقش عليكم اخوتي، اقسم بالله ما تنبغيش نعاود بحال هذا الشيء هذا. هو انا ضربت وتضربت عادي، ولكن تنعاود القصص ديالي تنعاودهم. فكونا الدراري، صالحونا. هذاك استقرا المرون ما والو. بقينا جالسين تما كاين في ذاك البيت، تهزو الدراري transfert، اللي خرج transfert، اللي تهز transfert تهز، عفوا، اللي خرج خرج. بقيت انا تما كاينه في ذاك البيت تما كاينه. بقى معنا داك الدري رشيد بجباجي روايجل، تحياتي ليه. بالليل تيبقى يقرا القران مسكين وكذا وهادي الرجوله، تحياتي ليه. بعد النهار تا هو هزو transfert. بقيت انا تما كاينه. جا ياسين الطعبوز، ها احمد الطعبوز والدوار الشيخ فضل، تحياتي والدوار الشيخ فضل. جا ياسين خوه، ياسين خو كان مسكين عيان واحد شوية وكذا وهادي، كان شابط المصحه لتحت. المهم ما عليناش، برا طلع لقاني واقف انا وكابران في ذاك البيت تما كاينه. لكل حق حقه دراري، ترجليت، ما كاينش الحقره، لا لي الحقره، لا لي الحقره. ال service بخير، اللي تيدخل بالرجوله بالترجليت مسلم مرحبا. تيدخل فيه العياقه ولا شي لعيبة ولا فيه كذا ولا بغى يحقر ولا بغى يستولي على البيت ولا بغى يدير شي لعبه ماشي هي هذيك، تيلقاني انا هو هذاك في جنبو ناضي. ما تيدير تيلقى تيقول شوف ديما كما العاده، هنا راه كاع ما غيهضر معاك حتى شي واحد هنا، وتا راه كاينين الدراري غيضربوك، ولكن انا غنهضر معاك. تبعد من بنادم، تعيش معنا la vie، تعيش معنا الحريه، تعيش معنا الترجليت، مرحبا. ما بغيتيش، راه ماشي هنا في وسط الحبس انت غادي تجي من ورا الشمس تدخل علينا الحبس، تبقى تسرق لعباد الله وتحقر على عباد الله في البيت. لا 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 لا، لا. شوية عاوتاني وانا نحصر واحد جوج، كان حبيبي كان. المهم واحد خونا تنعرفو ضارب معنا البيداغوجي هذاك وكذا وهادي، كانت عنده بلاصة الفوق، اثاره وتشويق هادي، كانت عنده بلاصة الفوق. الاخر جا بقى تيضرب، كانت عنده بلاصة الفوق وحداه واحد خاينه، طلع ضرب ما بيناتهم الوسط، حيت جوج بلايص الفوق يقدر ينعس ما بيناتهم واحد، ثلاثة في بلاصة وحده قاع وراس. المهم ماشي مشكل، طلع ضرب تما كاينه، بقى تيضرب معاهم تما كاينه. جات الوقت، دازت الوقت، وصلت النوبه ديالو في بلاصة اخرى. قال لك لا، قال لي لا خليه هدايا اخي على صاحبي وكذا ومعاشرين وكذا، خليته هدايا تما كاينه. ولا ولينا سوا جوج تما. فاش غادي يجي عندي بنادم ما يقول لي شوف خوتنا راه بالليل تيباتو يتقالبوا بعضياتهم تما كاينه، راكم عارفين صحاب كان حبيبي كان راه هما هادوك. نرجع ليهم انايا، جيتهم من الاخر، جبتها لواحد الليلة داروها هما يلقاوني فوق منهم واقف. اش ديروا؟ قال لي كنا نجروا واحد الكاش بحال هكا، لقيتهم عريانين تحت الكاش. بقيت عليهم تما كاينه بالتصرفيق، ال chambre كامل بقيت يصرفق فيهم. خرجناهم. هذا راه معروفة في ال quartier تما كاينه. كان ديك الساعة عز ولد القتاله في 12 روايجل، هذاك الدري روايجل. المهم كان تا هو في 12 مع الحواوصه ومع كذا، بقينا عليهم بالتصرفيق تما كاينه وكذا وهادي. خرجناهم رونديناهم. كان حبيبي كان اوف، ما عندنا ما نديرو بهم، صيفطناهم. عرفتي شنو قلت لك؟ ما مشاو هذوك، ما تيسر البيت، ما دبرنا على الباطو، مع ولات تجي السلعة مزيانه، ولينا خدامين بخير. هما هذوك اثاره وتشويق، اللي ما بغاناش يتفقس ويبقى مفقوس حياته كامله. الرجولة من الطفوله. انا ولد حبيب هما اللي يعرفوه، راه ما تنعقش عليكم اخوتي. العكار او الابتسامه. تحياتي لكم اخوتي. اقرب يخلينا خرجنا بالله صحاب كان حبيبي كان ترونداو عريانين. المهم انا ما خرجناهمش عريانين، ولكن حصلناهم عريانين، لبسوا حوايجهم، جاو من الوقت داوهم رونداهم صوبناهم. بقيت انا تما كاينه، غادي نتهز transfert انا من تما كاينه من داك البيت، غنمشي عاوتاني غنمشي لطيطه واحد. المهم خليناها، غنمشي لطيطه واحد، ولكن باقي اثاره وتشويق، عاد غادي نمشي لطيطه واحد. تحياتي لكم اخوتي، تنتمنى تبارطاجيو لي هاد الفيديو الصغير شويه. مرحبا مرحبا مرحبا، الجزء العاشر مرحبا. تحياتي لكم اخوتي، تحياتي للمغاربة كاملين، tout le monde، داخل الوطن خارج الوطن، واللي ما بغاناش اتفق. شوف les fans ديالي كاملين، tout le monde، خوتي خواتاتي، داخل الوطن خارج الوطن، جميع انحاء المغرب كامل تب كلشي، تحياتي لكم و dédicace لكم. عاوتاني الجالية المغربية كامله، tout le monde، الرجولة من الطفوله، واللي ما بغيناش يبقى مفقوس حياته كامله. صحاب كان حبيبي كان، خليهم يتفقسوا اخوتي. وبالابتسامه مرحبا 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 بخوتي، مرحبا. اليوم ال live مع 11، مرحبا، اثاره وتشويق. مرحبا بكم اخوتي، تحياتي لكم، مرحبا مرحبا مرحبا. خويا علي الرجولة من الطفوله، dédicace خويا التونسي، الناس ديال مصر والناس ديال الجزائر خاوه خاوه، والصحراء مغربيه. مرحبا مرحبا مرحبا. واللي ما بغاناش يبقى مفقوس حياته كامله. تفقس اتفقس، رقبتي سدادة يا جدع، رقبتي سدادة يا جدع، ياما في السجن مظالم. مرحبا مرحبا، شكرا بزاف، شكرا شكرا.